Hola hola، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا صفات الملكية او كيف كنقولوا لهم بالاسبانيوليه los adjetivos posesivos. ¿Para qué se usa el adjetivo posesivo? Para indicar posesión، يعني كنديرو باش نعبر على شي حاجة يعني في الحيازه ديالي او في الملكية ديالي او ديال اي شخص، حيازه او ملكية ديال اي واحد عنده، يعني عنده هاد l'objet او هاد الشيء por ejemplo. وكاين كاينين adjetivos posesivos لل singular و في ال plural، وكاين femenino y masculino. غادي نوضح لكم كيفاش ال adjetivo posesivo كيتبعوا دائما sustantivo. اشنو هو ال sustantivo؟ هو الاسم.